له صف قوله مش صف قوله لك يا رب يعظنا الجنان. هلا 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 مرحبا بالليفونا وداعي المحبه شرفونا. الله استاذ محمد سالم الله يحييك الله يبقيك ما شاء الله الف الف مبروك الله يسلمك ما شاء الله تبارك الله. هذا اخوك الكبير؟ هذا اخوي الكبير عبد الرحمن سالم الاحمد ما شاء الله اللي هو عم العرسان اي ما شاء الله. وهذا عمي اخو الوالد ما شاء الله مسلم مسعد الاحمد ما شاء الله مهندس مسلم في الرياض ما شاء الله. وهذا عم عوده هذا عم عوده سعد الاحمد ولد عمي وكبير جد العرسان من امه جد العرسان من امه ما شاء الله سعد. وهذا فيصل سالم الأحمدي أبو العريسين أي ما شاء الله. أبو سالم وفيصل عبد الله سالم وعبد العزيز أي ما شاء الله. وهذا رحيم أنا رجاء محمد الفيع المطرفي والنعم رحيم عبد العزيز عبد العزيز أخذ بنته أي ما شاء الله. أبو العروس لا عبد العزيز العزيز أخذ سالم سالم أي سالم أخذ بنته أي ما شاء الله سالم نعم رحيم سالم أي رحيم سالم ما شاء الله. هذا ولد عمي ولد عمي علي مبروك الأحمد ما شاء الله ابن عمي والنعم ما شاء الله آمين الله يسلمك. هذا أبو سامي مرشود البدري والنعم عبد العزيز فيصل سالم الأحمد ياخذ بنته أيه. الله يبارك له ويوفق له إن شاء الله ما شاء الله تمام. هذا العرسان إيه هذا العرسان تمام. هذا العرسان هذا العريس سالم فيصل سالم الأحمد ما شاء الله تبارك الله. وهذا العريس عبد العزيز فيصل سالم الأحمدي والنعم. هذا عم العريسين ما شاء الله عم العريسين عادل سالم مسعد الأحمد والنعم تبارك الله ألف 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 مبروك ما شاء الله تبارك الله حياك والله. تامر عبد الله مسهر الأحمد تامر عبد الله مسهر الأحمد والنعم ترك محمد سالم الأحمد ما شاء الله والنعم الله يسعدك. يزيد مين؟ يزيد محمد سالم الأحمد والنعم ما شاء الله تبارك عقبالك ان شاء الله امين حضورك الله يسعدك. شو اسمك؟ فارس. فارس مين؟ فارس اسامه مبارك ما شاء الله. وانت؟ زياد نادي. يلا بارك العرسان قول الف مبروك. الف مبروك للعرسان. هم من طلابي درستهم انا في ثانويه الامير مقري وابوهم كمان زميل وصاحب دراسه الله يوفقهم ويسعدهم ان شاء الله. الاستاذ؟ الاستاذ خالد التركي ما شاء الله. خالد التركي درس ايش ما شاء الله؟ كفايات لغويه لغه عربيه ما شاء الله والنعم فيك حياك الله. مبروك العريس انا اسمي زياد طارق اولاد خالي. اولاد خالتك ها؟ اولاد خالي. اولاد خالك شو اسمك؟ زياد طارق الكحيلي. زياد؟ طارق الكحيلي. طارق الكحيلي ما شاء الله والنعم. وانت؟ نواف عبد الله الجني والنعم ما شاء الله.